الشريعة والعروبة والقيم عاشت مملكة البحرين بلد الكرام أهل السلام دستورها عالي المكانة والمقام ميثاقها نهج الشريعة والعروبة والقيم عاشت مملكة البحرين. بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة الأستاذ الدكتور غسان عواد رئيس الجامعة، السادة النواب، السادة نواب الرئيس الأفاضل، طلابنا الأعزاء، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتستمر احتفالات جامعة العلوم التطبيقية من خلال مهرجانها الوطني الذي أقيم تحت رعاية كريمة من سعادة الشيخ هشام بن عبد الرحمن بن محمد آل خليفة محافظ محافظة العاصمة. مهرجان وطن الجميع البحرين بالأمس واليوم، والذي يقام تزامناً مع احتفالات المملكة بالعيد الوطني المجيد والذكرى 16 لتولي جلالة الملك مقاليد الحكم. وبهذه المناسبة الوطنية الغالية على قلوبنا والتي نجدد من خلالها الولاء للوطن وقيادته الرشيدة، معتزين بالإنجازات التي تحققت في ظل العهد الزاهر لحضرة صاحب الجلالة عاهل البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. لكل فن دولة ورجال، كما للخيول فرسان، كذلك للأقلام فرسان، وللحروف سلاطين، وللكلمات ملوك، شعراء كثير، قليل منهم يمتلك أنامل من ذهب تسطر بريقا أروع من بريق الذهب، نبع إحساسها لا ينضب حينما يترنم الشعر ويصدح في حب هذا الوطن. سنبدأ أول فقراتنا المسائية بأمسيتنا الشعرية، فرحبوا معنا بالشاعر محسن الحمري. الشاعر المحامي راشد الديحاني. الشاعر الدكتور محمد المضحي. وأخيراً بشاعر جامعة العلوم التطبيقية بنسختها الثالثة الشاعر عبد الله الزعبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاً أحب أشكر جامعة العلوم التطبيقية على هالمهرجان الطيب وعلى استضافتنا بهذا الأمسية اللي أتمنى أن نقدم شيء يليق بحضوركم. وأحب أهني أخواتنا بيوم المرأة البحرينية، والله يوفقهم إن شاء الله. وترحيب خاص لشعراء البحرين المتواجدين، والله ما أقدر أعد أساميهم، ما أعرف إذا كلهم موجودين، لكن شرفتونا بحضوركم وإن شاء الله أنتم الذائقة الصعبة هم الشعراء. نبدي بسم الله الرحمن الرحيم. أقول هاضت قريحة هاجسي من ركودها، بروقها لاحت وحنت رعودها، ورخت من مزون المشاعر وسيلت وديانها حتى تملت سدودها، وروت جفاف البيد بالقاف والوزن، وحيت معانيها وفاحت ورودها، لعيونها اخترت باقها من الشعر، سميتها بين القصايد عنودها، شاعر وهالطرق الهلالي يروق لي وجود بالاشعار من وحي جودها، ارض الخلود اقلى حبيبه وملهمه اللي تشد الناس قصه خلودها، أرض الكرم والطيب والعز والفخر، ترابها سندس والأطياب نودها، الوايلية الوايلية شيخة الأصل والفصل وعريبة من عهد أول جدودها، وبتظل طول العمر في يد آمنة دام الخليفي للمعالي يقودها.
وبتظل طول العمر في يد آمنه دام الخليفي للمعالي يقودها، وما دام أبو سلمان بيده زمامها تبقى العواذل حقدها في كبودها مهما لشق الصف تسعى. وما دام أبو سلمان بيده زمامها تبقى العواذل حقدها في كبودها مهما لشق الصف تسعى وتجتهد. حنا بوحدتنا نفرق حشودها، حنا لها شعب على الحب نختلف، لكن بوقت لكن بكثر الحب نكره حقودها. اللي يا طراطات نجدد ولائنا ارواحنا تفنى ويحيا وجودها. بالسلم حنا ناس بالسلم نشتهر، لكن بوقت الحرب حنا جنودها، رجال بالشدات لا منها وقفت تقلب على العدوان عالي حيودها. وليا طراطاري نجدد ولائنا ارواحنا تفنى ويحيا وجودها وتأوفنا وجودها. بالسلم حنا ناس بالسلم نشتهر، لكن بوقت الحرب حنا جنودها، رجال بالشدات لا منها وقفت تقلب على العدوان عالي حيودها. وتبقى خليفية إلى أبد الأبد، وتبقى خليفية وتبقى خليفية إلى أبد الأبد، وتبقى إلى العليا تواصل صعودها. فوق الغيوم تنافس سهيل والجدي، وتثبت بأن المجد أصدق شهودها، وتدون التاريخ بحروفه من ذهب، وتتلي على العالم حكاية خلودها. سلام عليكم. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع. أشكر الجامعة التطبيقية على هذه الدعوة ممثلة بمجلس طلبتها، وإن شاء الله نقدم ما يرضيكم. وترحيب لإخواني شعراء البحرين أهل الدار، وأنا واحد من أهلها، أخوي الغالي عبد الله هلال الدحاني. من الكويت الغالية لدار أبو سلمان جيت، باسمي وباسم أهل الكويت أنقل تحيات وسلام. من دار باسم الكويت الغالية من الكويت الغالية لدار أبو سلمان جيت، باسمي وباسم أهل الكويت أنقل تحيات وسلام. جينا في عيد المملكة بسمة تهاني من الكويت، من دار سلوى جبتها معطرة بأحلى كلام، طوعتها باسم الشعر، طوعتها باسم الشعر، جملتها في كل بيت ولبستها للمملكة دار الحضارة والسلام. في ظل قايدها حمد اللي ملك بالطيب صيد، ملك المراجل والشهامة والمروة من الكرام. صفقوا الحين مو بس شطرة. في ظل قايدها حمد اللي ملك بالطيب صيت، ملك المراجل والشهامة والمروة من الكرام. تجاهرتها الأرض في خطوتكم، إنك مشيت اللي مليت قلوب شعبك كل محبة واحترام. أنت المليك ابن الأمير، محبتك في كل بيت فالمملكة خارج نطاق المملكة عالي مقام. وأنا كويتي باسمها غني لا مني اعتزيت دار الصباح اللي لها بالمرجلة بصمة فام. وأنا كويتي باسمها غني لا مني اعتزيت دار الصباح اللي لها بالمرجلة بصمة إبهام. من دار أبو ناصر إلى البحرين وجهت وسريت، أحمل تهانة للكويت أردها بمسك الختام. جينا في عيد المملكة باسم التهاني من الكويت، عسى الفرح في كل يوم كل شهر وكل عام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم جميع. نشكر جامعة العلوم التطبيقية على دعوتها لنا، والشكر لإخوان الشعراء اللي حضروا والربع، ونقول كل عام بحريننا بخير وعسى أيامها كلها فرح وسعادة. صلوا على النبي. من عسكر الأشعار شيت ميدان وعليه ضباط الهواجس تديره، قم وانتفض جيش المشاعر فقد حان حرب الجزايل في خصايل كثيرة. هي حيرة الشعار دايم من أزمان، من شافها لابد تغشى حيرة. ما هي من السبع العجائب بالأكوان، لكن على رؤوس العجائب مثيرة، في اسمها للفخر والمجد عنوان،
وفي رسمها حتى القمر تستثيره، هذه هي البحرين فيها الشعر زان أجمل جزيرة برشب الجزيرة. هذه هي البحرين فيها الشعر زان أجمل جزيرة برض شبه الجزيرة. في يوم عيدك، في يوم عيدك ننثر الحب ألوان في كل شبر فيك قصة وسيرة. شف أرض المحرق جميلة وتزدان أعلام. شف أرض المحرق جميلة وتزدان أعلام وألوان وجموع غفيرة. وشف الرفاع الفاخ وشف الرفاع الشامخ. ابشر ابشر يا ابو ماش محرق نعيده، ما خلينا نقول ما ترفعون عيد المحرق. يقول شف ارض المحرق جميله وتزدان، تستاهلون يعني. شف ارض المحرق جميله وتزدان اعلام والوان وجموع غفيره وهذه الرفاعه الشامخه. هكمل يا الربع. هذه الرفاعة الشامخة، لا حول، هذه الرفاعة الشامخة تعزف ألحان فيها أحاسيس المحبة وفيرها الكل يفرح بك مواطن وجيران والشعب يهنا بك كبيرة صغيرة تفاخر يا دار يا خير الأوطان لأنك على عرس المفاخر أميرة وحق اللي يفخر مثلي بالهان ما دمت بحريني ودار شهيرة. تفاخر يا دار يا خير الأوطان لأنك على عرش المفاخر أميرة وحق لي أفخر ومثلي فلاهان ما دمت بحريني ودار شهيرة. بحريننا من شانها نرخص ثمان نموت بس ما يعتريها مريرة ونجاك يا داري من الوقت خذلان حنا لك دروع وحنا الذخيرة. ونجاك يا داري من الوقت خذلان حنا لك دروع وحنا الذخيرة ودام الخليفي فيك قايد وربان أمن وأمان وزود عز وستيرة. هذا حمد مجد البلد عالي عشان ما يحسب حساب الدروب الخطيرة. هذا حمد مجد البلد عالي عشان ما يحسب حساب الدروب الخطيرة. حر كساها الطيب من نسل شجعان يفوح من عطر المراجل عبيره يفوح من عطر المراجل عبيره ويا الله ربي خالق الانس والجان منش الرواسي والبحار الغزيره تحفظ لنا البحرين من كيد عدوان وتبقى من صروف الزمن مستجيره وتبقى من صروف الزمن مستجيره. سلامتك. سحب يديك. سلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع. الله لا يهينكم على الحضور الطيب. امسي عليكم وعلى الشعار كلهم بسمه، ما شاء الله العدد كثير، والله لا يهينكم على الحضور. يقول اللي قوى فيه وزانها ما غناها لجل يوزن لحنها يجيب النادره والفود فيها بيوته فاللوازم ما ركانها. سلام الله على دار المعزه عدد زمات الامواج وسفنها عدد ما غرد القمري بغصن تلاحيه القماري في غصنها. سلامي عد برق في سمانة على البحرين عز اللي سكانها حضارة فخر وامجاد ومراجل شف التاريخ وش هو قال عنها. تحت سدرة جمايلها ربينا ربع واخوان ما نرخص ثمنها من عصور النبوة والصحابة على الحضرمي قد هو ضعنها. هوى البحرين يبري كل علة جعل فدوى ثراها مل عنها. عن اذن الحاضرين ابغي دقايق بخص القول في رجل ضمنها على احمد بن محمد سلام سيوفه لا بد لازم يسنها. على احمد بن محمد سلام سيوفه لا بد لازم يسنها ولد في دير ترجال الحميه كويت العز سعد اللي زبانها. عقب شدوبه اهله للزباره ركاب القوم شدت من وطنها لفوا يم الزبارة واستقروا مقاليد الحكم هبطة زمانها. خليفة يوم راح الحج جاهم ابن مذكور والنية دفنها يسوق السفن برجال وذخيرة خذاها فرصة عقله
فطانها وتصدوا له ابن أدوسن وشلفه وضاعت نية صدره يكنها وتصدوا له ابن أدوسن وشلفه وضاعت نية صدره يكنها غزاهم مير ردوه بخسارة وموج البحر يلعب في سفنها يا كم من لحية الراح الضحية طعام السيف والحافر طحانها يا كم من لحية الراح الضحية طعام السيف والحافر طحنها خذ البحرين مع حكم الخليفة ولا همه ولو يكثر شطانها ولاني ناس ينفعل القبائل سما الأمجاد ما يخفى مزنها ليا غاروا على قب تلافح أصيلات ما يردعها رسانها لهم كسب ونواميس ومعزة من أول شامها لقصى يمانها وأحمد لحكم دار خذاها بقرع السيف لين أنه ومنها سنة 71 استغلت في عهد الشيخ عيسى واحتضانها قوية الباس فكاك النشايب عقيد القوم لا زادت محانها قوية الباس فكاك النشايب عقيد القوم لا زادت محانها رقاب العز في روس المبادي وزانت له عيا ما طمانها ترى البحرين لا جا يوم 6 شهر مارس يذكرها حزنها ترى البحرين لا جا يوم 6 شهر مارس يذكرها حزنها وفي عهد الملك زبن المجنة وريث المجد خطواته رزانها حمد لا ثورت روس البنادق حمد لا ثورت روس البنادق تحزم ما حسب وش هو ثمانها زعيم المملكة حوق المعادي رساب الدار لين أخمد فتانها وهل البحرين ستر أم الجدايل ذر المضهود لا جاء في وطنها مداهيل الضيوف ومن نصاهم عزايمهم شكا منها صحانها سلام يعد مرواح السحايب على البحرين عز اللي سكانها صح لسان أخوان الشعراء كلهم مبدعوا ما شاء الله عليهم لكن احنا من الحين تحت أمركم مش تبون تسمعون بس وصلتوا أقول خلنا شوي نزعل راشد شوي أقول تزعل علي ازعل تزعل علي ازعل تزعل علي ازعل وكمل بلاويك براحتك صوت بصوت جهوري جرب وذوق اللي تذوقه مغليك خلصت دورك وابتدى الحين دوري كم قلت لك ان التجافي كم قلت لك اني احبك واغليك كم قلت لك اني احبك واغليك استح على وجهك وقدر شعوري تزعل علي ازعل وكمل بلاويك براحتك صوت بصوت جهوري جرب وذوق اللي تذوقه مغليك خلصت دورك وابتدى الحين دوري كم قلت لك اني احبك واغليك استح على وجهك وقدر شعوري كم قلت لك ان التجافي تجافيك وبكلمتين تردني عن نفوري هالمرة هزعل لعن ابو مني راضيك ما دام ما ترضيك لحظة حضوري ازعل ما دام المشكله كلها فيك رضاك عني صار ما هو ضروري تعب تمشيلك وطوف وداريك وسامحك وادفن همومي بزوري اتحمل اوهامك وشكك وجاريك واقول سامح يا حبيبي قصوري ما دام بانت في عيونك مواريك خلك بحالك ليش تاخذ بشوري تبي المفارق روح ماني براجيك فارق وهذا من دواعي سروري وإن كان ما تقدر أنا اللي بخليك محتاج أرتب في المفارق أموري لا تعتذر تبي المفارق روح ماني براجيك فارق وهذا من دواعي سروري وإن كان ما تقدر أنا اللي بخليك محتاج أرتب في المفارق أموري لا تعتذر الله يسهل خطاويك منك العذر ما عاد يرضي غروري وسلامتكم الحين براضيكم أقول
لا ترسمين الروج فوق الشفة. تبونها من الله أنتو. أقول لا ترسمين الروج فوق الشفة، الروج يفسد لونها الرباني، أحبها تبقى بلون العفة لأنه يرقص بالهوى شيطاني. لا ترسمين الروج فوق الشفة، الروج يفسد لونها الرباني، أحبها تبقى بلون العفة لأنه يرقص بالهوى شيطاني. وأحبها متوردة ملتفة لأن بحلاها تستفز الحاني، وتغريني أكثر لو تدير الدفة بالحكي كنا من فمك شي ثاني. وتغريني أكثر لو تدير الدفة بالحكي كنا من فمك شي ثاني، سوالفك عالم خذي بلفة يمكن تهدي ثورتي وجناني، لو كانت همومي تجيني صفة ما هو علشاني، عشان أحزاني تبسمي بين الثقل والخفة عشان أضيع بعالمك وانساني. لو كانت همومي تجيني صفة ما هو علشاني، عشان أحزاني تبسمي بين الثقل والخفة عشان أضيع بعالمك وانساني. يا منية العاشق وقاية شفة، الموعد الأول غدا ممداني، أفارق الضفة وعانق ضفة، تجمع شتاتي في ربوع أوطاني، اليوم تهديني الفرح وتزفي في موعدك على النقاة تلقاني. عذراً أنا عندي طلب لي وفه، يا حضرة القرسون لا تعصاني، النور من فضلك عشان يطفه، النور نور اللي بحسنه جاني. عذراً أنا عندي طلب ليوفى، يا حضرة القرسون لا تعصاني، النور من فضلك عشان يطفى، النور نور اللي بحسنه جاني، اللي جمع كل الحلا ويضفه من قاصي الدنيا إلين الداني، من قبل يتحجب من قبل يتحجب وينقش كفه، نقش غلاه بداخلي وحياني، من عوده الراوي تقل مترفه وتقول من نحل خسر فقراني، والحين حظي أسحبه وأدفه، يا ما على بساط الفقر مشاني، جاب الحبيب اللي تميل الكفة صوبه كأن القش في ميزاني، جاو المشاعر داخلي مصطفة من بعد غيبة يرتمي بحضاني، ما هو براسي ملون فوق الشفة على طبيعة لونها الرباني. سلام. الشاعر اللي واقف في زوره حرفه وهو سباح وسط بحوره، قادر يجيب من الدرر أعذبها حتى يصفق له طرب جمهوره. الشاعر اللي واقف في زوره حرفه وهو سباح وسط بحوره، قادر يجيب من الدرر أعذبها حتى يصفق له طرب جمهوره. قولوا لأبو بيتين لا يتكلم مدام يديني على الباكورة، إن كان عنده شيء يصعد معنا ولا يعد بيوته المكسورة. إن كان عنده شيء يصعد معنا ولا يعد بيوتها المكسورة. يلي جمالك ساحر خلق الله، روفي بحروف الشاعرة المسحورة، اللي مع زينج تطيش وتسبح تبدع مثل ميسي بلعب الكورة. فديت خشتها ومن صورها صورة حسن، يا حيها من صورة بالجامعة تبطش بكل النسوة، مالوم من هي منها مغرورة، اللي احضرت يا ربي يغفر ذنبي، ما فيه أنثى حولها مخبورة. فديت سكشنها مع كرسيها كلاسها أغلامها سبورة، فديت سكشنها مع كرسيها كتابها أغلامها سبورة، دلوعتن مياستن نعومة ملحقت على اللوحة والطبشورة، خريجة الفصل الدراسي هذا حتى بتخرجها ما هي مسرورة، تبي تطيش بغيها وتشاغب أشياء ما هي ما هي بكوننا مذكورة، الفارقة المترفة والطرقة متميزة بالكورة المعمورة، إذا انتباها كبر قولوا أنها حق لها بأن تكون مغرورة. يا شرق من رفاع المملكة في دار أبو سلمان، يا شرق من رفاع المملكة في دار أبو سلمان، عليك من السلام الجم كبر قلوب سكانه، بغرب من الحنينية إلى البحير حتى الآن لقيت الشامخ مثل الشموخ اللي بلبنانه، وأنا
من طيب أهلك ومن قبل أسكنك يا لبنان، زرعت محبتك وسط الخفوق ودم شريانه، مدام أم العيون النعس اللي طرفها خدران من أهلك، كيف ما تأخذ خفوقي قبل تيجانها؟ يقولون أكثر الشعار تكذب والغزل برهان، وأقول إن المرايا تخجل تصورها الإنسانة، هذه كلي عليها من بدايع خلقة الرحمن كأنها معجزة مخلوقة لله سبحانه. هذيك اللي عليها من بدايع خلقة الرحمن كأنها معجزة مخلوقة لله سبحانه، كأن الليل من مجدولها يستلهم العتمان، واخذ من خدها نور البدر كسرها العتمانها، قسم بالله من وسع العيون تقول بدر وبان، لذا من رحمة المولى علينا جات خدرانه، قسم بالله من وسع العيون تقول بدر وبان، لذا من رحمة المولى علينا جات خدرانه، عليها منها ولها سلام القلب والتحنان، وعلى شرق الرفاع اطيب قصيد جاب قيفانه. في يوم المرأة البحرينية اقول كل عام والمرأة البحرينية بخير، اسمحوا لي بيتين اهديهم لاغلى امرأة عرفتها في حياتي. يقول: قالوا من اكثر بنت روحك تودها، قلت اسلوا عنها جزيئات دمي شيخه بلا يقصور، وانا ولدها اكبر فخر لا صارت الروح لامي. ان شاء الله ابو حمد زعلكم من ساعه، انا اقول ما خاف تزعل، والزعل منك حلال، الخوف رد افعال منه يجهلك، المشكله وجه الحزن زادك جمال، حيرتني ارضيك ولا ازعلك. ما خاف تزعل والزعل منك حلال، الخوف رد افعال منه يجهلك، المشكله وجه الحزن زادك جمال، حيرتني ارضيك ولا ازعلك، استفتحك باسف تدلل يا غزال، امرك ترى كلك على كل ملك، من اولك لين أخمص قنج ودلال، يكفي علي أكون هايم بولك، أتحرش بطرفك وذا بالزين قال، في سلهمة جفني مراسم مقتلك، الموت عينك والخشم سيف القتال، وأنا أحب الحرب لو فيها هلك. الموت عينك والخشم سيف القتال، الموت عينك والخشم سيف القتال، وأنا أحب الحرب لو فيها هلك، من بحتك لا قلت يا محمد تعال لبيه مجمل بحتك، ما اجملك قد جيت لك في خاطري كم من سؤال، ونسيت معرس من الشفايف اسالك تدرين، وزاد ابتساماتك خيال قماستينك فيهم الله كملك. من بحتك لا قلت يا محمد تعال لبيه مجمل بحتك، ما اجملك قد جيت لك في خاطري كم من سؤال، ونسيت معرس من الشفايف اسالك تدرين، وزاد ابتساماتك خيال غماستينك فيهم الله كملك، في غيبتك مشاعري للاعتزال، فالشاعرية حسها يعود لك، انتي قسم بالله تحوين الخصال، اللي تحث القلب غصبا يوصلك، ابكتفي بهذا ابترك لك مجال، صمتك يعبر عن حكمة.